السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أشكر أسرة الكريدة أخوي أبو محمد على دعوته لي، وأتشرف بأني أقف أمامكم. أنا تعاملت مع الأخ محمد حمود الكريدة أبو أصيل. أختصر بس كلمات ليست كالكلمات. هو أدب جم، دماثة أخلاق، تواضع، محبة صادقة. هذا هو أبو أصيل. ينطبق عليه قصيدة أحفظها أنا لصديقي ناصر بن محمد بن صقر السياري رحمة الله عليه، يقول: محد يعرف الناس من غير تجريب، واللي عرفت الرجل فاعطه حقوقه، إن كان هو طيب فجازه عن الطيب، وإن كان هو خايب فجنب طروقه. وأنت يا أبو أصيل طيب، فلذلك نجازيك اليوم بهالحضور هذا. إن كان هو طيب فجازه عن الطيب، وإن كان هو خايب فجنب طروقه. ترى التلزي من كبار العذاريب، ورجل تلزى من ضعف ذاك ذوقه. ما انتهى مكلوف بشذب العرازيب، نون تقف لا تخيل بروقه. الحرمي قاعه برؤوس المرازيب، والبوم ريشه عن طياره يعوقه. أخذ واجبك واعط رجال المواجيب، ولأخطأ عدوك لا ترى في فتوقه. لجنب الصاحب إفجازه بتجنيب، لا صار مجفي عنك فاطلق سبوقه. بعض العلل تحتار فيها لطبيب، ما تنتعالج والمرض في عروقه. يموت مرتاح ويحيا مصاويب، ولكل من يجمع حلال يذوقه. لياك تطلب من بخيل مطاليب، لو تطلبه من الماء حلف ما تذوقه. سلامتكم يا رب.